أيوة فيكم مننا نفس روحنا ودمنا، قلبنا بيرتاح هوام للي فعلا زينا. الكلام نفس الكلام، حتى نفس الاهتمام، عشرة مش ممكن تهون يوم من الأيام. حتى لوننا وشكلنا، يعني أنا شبهك تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. معاكم دكتور عمرو الهادي. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا بنواجهه في المؤسسات والشركات، وهو كيفية حل المشكلات الإدارية، أو بمعنى أصح فن حل المشكلات الإدارية. دايما في عالم المال والأعمال دايما بتواجه المؤسسات والشركات تحديات ومشكلات إدارية يومية كتير قوي، وده كله من أجل النمو. عشان بقى من أجل النمو والإصدار لازم دايما قادة المؤسسات والمديرين دول يعملوا على تطوير حل المشكلات بشكل فعال. طب احنا في الفيديو ده هنقدم خطوات عملية لحل المشكلات الإدارية، مع التركيز على الوسائل والأدوات اللي من خلالها نقدر نحقق نتائج ملموسة. أول خطوة هو تحديد المشكلة. خطوة تحديد المشكلة دي تتضمن 3 نقاط. أول حاجة وصف المشكلة أو تحديد المشكلة بوضوح، ولازم أجاوب على كل الأسئلة اللي بتتعلق بيها. زي إيه مثلا؟ ما هي المشكلة بالظبط؟ إمتى بدأت المشكلة؟ إيه تأثيراتها؟ كل الكلام ده بجاوب عليه. تاني حاجة ببدأ جمع البيانات. نبدأ بجمع البيانات والمعلومات اللي ليها صلة بالمشكلة، وبستخدم مصادر مختلفة، ممكن تكون تقارير، ممكن تكون مقابلات، أي نوع من البيانات. ثالث نقطة هي بحدد الأسباب الأساسية للمشكلة. ما أقدرش أتعامل مع أعراض المشكلة وأقول أنا حلتها، لأ. يبقى لازم أبحث عن الأسباب الأساسية اللي كانت سبب في المشكلة نفسها من خلال أدوات معينة، استخدام تحليل معينة، زي مثلا طريقة الأسئلة ال5 عشان أحدد الأسباب الأساسية للمشكلة. تاني خطوة هي تحليل المشكلة. إزاي بقدر أحلل المشكلة؟ عشان أحلل المشكلة لازم أفهم إيه هي نقاط القوة والضعف، إيه هي الفرص والتحديات، وده بيتم من خلال تحليل SWOT. تحليل الSWOT ده من خلاله بقدر أحدد نقاط القوة والضعف والفرص والتهديدات. بعد كده بحدد الأطراف المتأثرة بالمشكلة. أطراف متأثرة بالمشكلة، مين ومين صاحب المصلحة، وإيه تأثيرات الأطراف دي في المشكلة. تالت حاجة بحدد المعوقات أو المخاطر اللي بتعيق حل المشكلة، اللي بتكون سبب في عدم حل المشكلة. طيب، تالت حاجة تطوير الحلول. والتطوير الحلول ده بيتم من خلال ما يسمى بالعصف الذهني. ايه هو العصف الذهني؟ العصف الذهني هو اجتماع كده اهو، بيكون مكون من مجموعة من الخبراء ومن قادة المؤسسة. كل واحد فيهم بيقول فكرة، بيقول رأي. الطريقة دي بتعمل على توليد أكبر عدد ممكن من الحلول. طب بعد ما بستخدم العصف الذهني عشان أولد أكبر حلول، بعد كده ببدأ أقيم الحلول نفسها. بشوف كل حل محتمل بناء على معايير معينة، زي دراسة الجدوى، التكلفة، التأثير، كل الكلام ده.
بعد كده ببدأ في اختيار الحل الأفضل. اختيار الحل الأفضل اللي هو الاختيار اللي بيحقق أكبر وأفضل توازن بين المعايير المختلفة. يبقى لازم الحل اللي اختاره الاقيه بيحقق اكبر وافضل توازن بين ايه المعايير المختلفة. رابع حاجة، ببدأ انفذ الحل اللي انا اخترته ده، اللي هو تنفيذ الحل الافضل. طب ازاي ده بيتم ذلك من خلال ان انا بحط خطة عمل مفصلة، وبحدد فيها المسؤوليات والمهام والجداول الزمنية بتاعة الايه الحل بتاعة الخطة. بعد كده ببدأ انفذ الخطة بدقة وفاعلية، وعند التنفيذ لازم يبقى فيه مراقبة للتنفيذ بشكل صحيح وبشكل مستمر. ولو حصل فيه حاجة مثلا نقطة ضعف معينة، بروح على طول عامل اجراء تعديلات عشان ايه اتجنب هذا الضعف في التنفيذ. اخر حاجة وهي عملية التقييم العملية كلها من اولها لاخرها بشكل عام. ان انا ببدأ اقيم النتائج ازاي؟ ان انا ببدأ اعمل مقارنة ما بين الواقع الفعلي وما تم تنفيذه وما حققه من نتائج بالخطة. طيب بعد كده ببدأ احدد الدروس المستفادة والمسببات اللي يمكن اجراءها، اللي يمكن المؤسسات تحويل التحديات دي لفرص ونجاح. ومن خلال الخطوات دي نقدر نقول ان نقدر نواجه اي مشكلة ادارية بحلول جذرية. وشكرا على استماعكم، وشكرا على مشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.